عشان ده ما ينفعش يا بابا. بس اسكت الله يخرب بيتك. خلاص هعمل لك، اهدى بس بشرط. ايوه كده، قول لي بقى الشرط بتاعك. ما تجيبش سيره الموضوع ده مع حد خالص، فهمت يا ابو قلوز؟ ماشي يا عم اتفقنا. يلا بينا بقى. هو ايه اللي يلا؟ وانت فاكره دلوقتي كده هي اي حاجه وخلاص؟ لا مش دلوقتي. ايه ده؟ امال امتى؟ بص الواد اللي عملها لي اصلا في بيني وبينه مشكله دلوقتي، فاصبر اخلص امتحانات، انا فاضل لي امتحانين واتفق معاه كده واروق عليه كده واصالحه، وبعد كده اخدك ونروح هناك واعمل لك واحده. اتفقنا يا عم. اهم حاجه زي ما اتفقنا محدش يعرف حاجه عن الموضوع ده يا بولس، تمام؟ لو حد عرف مش هعملها. عيب عليك بقى، سرك كبير. ماشي روح انت يلا. قشطه. تكميله الله يخرب بيتك. يا باسم ابو الصحابه حلو. ايه في ايه يا زريبه؟ يلا جاي اهو. هلا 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 يا زميلي، في ايه النشاط الحيويه ده كله؟ يا عم اسكت يا عم، ولا نشاط ولا زفت، اسكت بقى. ايه ده ايه ده ايه ده؟ في ابو السحاب مالك؟ في ايه؟ مصيبه يا عم مصيبه. الشريحه باظت. انا وطي صوتك. لا يا عم شغاله، بس الواد بولس